ثم نقول وحده لا شريك له ولا شرك له ولا فريق له لا مثل له ولا مثيل له ولا كفل له ولا كفل له ولا ضد له لا ضد له ولا ند له ولا جهد له ولا تعب له ولا نوم له ولا موت له وحده لا مقابل له ولا مساوي له ولا معاون له ولا معاون له وحده لا ولد ولد جلد ولد له ولا مولود له في الكائنات ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا أميرا وبشيرا ونذيرا ومبينا ومعينا وحسينا وجميلا محمدا عبده ورسوله ثم نقول لله ونسأله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أهل محمد وجمال محمد وكمال محمد وآل محمد ومآل محمد اللهم صل على اسم محمد وقسم محمد عظم محمد وبزم رزم نزم لحم محمد جند محمد وسخاء محمد ووفاء محمد وحياء محمد وأداء ضياء لقاء محمد حسب نسب محمد وجد قصد محمد لفظ حرف محمد عين طرف محمد فضل شرف محمد حب ود صائم مد محمد اللهم صل على رزق صدق عشق محمد عزم محمد وحسب محمد صبر محمد وحل محمد ونذر محمد وفرد محمد وفقر محمد بشر محمد وبصارة محمد عين محمد وبصيرة محمد شرع محمد وشريعة محمد نصح محمد ونصيحة محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد على آل محمد على يقول رسول محمد على بلاد محمد على إمرار محمد على إسرار محمد وعلى أسرار